أهلا بكم مجددا مشاهدينا الكرام، مستمرون وإياكم في التغطية الشاملة نسلط من خلالها الضوء على أهمية الوثائق البريطانية وأرشيف شركة النفط البريطانية بريتش بتروليوم التي وثقتها في مدينة كركوك خلال فترة عملها. إذن ما هي أهمية هذه الوثائق على التاريخ السياسي والاقتصادي والاجتماعي والثقافي لمدينة كركوك؟ كما ونحاول أن نركز على برنامج أستاذ الزائر الذي تدعمه شبكة النهرين في كلية لندن الجامعة والمعهد البريطاني لدراسة العراق. لذا ارتأينا أن نستضيف الدكتور دلشاد عمر شواني أستاذ التاريخ في جامعة كركوك والمختص في تاريخ النفط كأحد المشاركين في المشروع. أهلا بك دكتور. بداية شاركتم في برنامج أستاذ الزائر في بريطانيا كما أشرت إليه خلال المقدمة. اشرح لنا عمل البرنامج لنعرف أكثر عن هذا البرنامج. نعم، شكرا جزيلا. في البداية سعد الله مساء المشاهدين الكرام لقناة كركوك الفضائية، وشكرا لاستضافتكم لي. حقيقة أنا دكتور دلشاد تمتعت بمنحة أستاذ الزائر سكولارشيب سكيم فيزيتنج سكولارشيب سكيم المدعومة من شبكة النهرين التابعة إلى جامعة كلية لندن الجامعة UCL، وهي تعتبر من ثالث أعرق جامعات البريطانية، مع المعهد البريطاني لدراسة تاريخ العراق الPC في بريطانيا. حقيقة هذا البرنامج المنحة أستاذ الزائر تطلق سنويا من قبل هذه الشركة، مدعومة بالمبالغ ممنوحة لمنحة هذه الدراسة، وتختص في تاريخ العراق، لا سيما في تاريخ الأركولوجي الآثاري وتاريخ العام بشكل عام في دراسة تاريخ العراق وكردستان خلال القرن العشرين. هذه البرنامج تطلق من قبل شبكة نهرين وإدارتها من جامعة كلية لندن سنويا بمرحلتين، المرحلة الأولى في الستة أشهر الأولى والمرحلة الثانية في 6 أشهر الثانية. فتطلق هذه ويقوم الباحثين والباحثين المحليين والأكاديميين والأساتذة في تقديم إلى هذه المنحة عن طريق أونلاين والتواصل معهم بتقديم مشروع كامل. هذا المشروع تقريبا بحدود 8,000 إلى 12,000 كلمة، فيها مجموعة من المحاور، وتدخل ضمن تقييم جامعات أخرى خارج جامعات المدعومة لهذه البرنامج. أنا حقيقة في سنة 2022 قدمت مشروعي، وكان مشروعي هو البحث في بريتش بتروليوم أركايف، وهي أرشيف النفط البريطانية الموجودة كأرشيف خاص في جامعة أوريك في مدينة كوفنتري. حقيقة هذه الأرشيف الخاص هي ليست تابعة لجامعة، وإنما تابعة لشركة بريتش بتروليوم العالمية. وهذه الأرشيف حقيقة كما قلنا هو عائديتها تعود لشركة بريتش بتروليوم، وبريتش بتروليوم حقيقة هو وريث جميع الشركات الأجنبية التي كانت عاملة في القرن العشرين في الصناعة النفطية في الشرق الأوسط، بما فيهم شركة نفط العراق المعروف IPC المعروف في العراق وفي كركوك. فبعد تأميم النفط في سنة 1972 من قبل الحكومة العراقية تم تحويل جميع وثائق هذه الشركة إلى بريتش بتروليوم، والآن هذه الوثائق كلها مودعة في الأرشيف بريتش بتروليوم في جامعة أوريك كما قلنا، وهو أرشيف خاص. هذه المنحة حقيقة سنويا لا يقبل أكثر من 6 باحثين. ففي الوجهة الأولى كنت أنا والباحثين آخرين من جامعة قرميان وأيضا من جامعة بابل، وتمتعت بها في خلال الشهر الثامن في 22 أغسطس واستمر إلى 17 أكتوبر، وكان مدعومة بدعم كامل من قبل شهرين نعم، من قبل الشبكة النهرين وجامعة UCL وأيضا المعهد البريطاني الPC في دعم مشروعنا. حقيقة المشروع التي أنا قدمتها كان فيها مخرجات كثيرة، منها تقريبا حدود 8 إلى 9 مخرجات،
في الواقع أنا أنجزت أكثر من 90% من هذه المخرجات، ومن بين هذه المخرجات كتابة بحث عن أهمية الأرشيف كمصدر لدراسة تاريخ كركوك الاقتصادي والاجتماعي والثقافي خلال القرن العشرين، الوثائق الموجودة. أيضا من مخرجاتي هو العمل بقيام بعملية مسح جميع الوثائق المتوفرة في هذا الأرشيف والتي تخص مدينة كركوك، بالإضافة إلى صنع أو إعداد دليل والتي سميناها بدليل الباحثين، دليل المعرفي للباحثين المحليين وطلبة الدراسات العليا في كيفية التواصل مع هذا الأرشيف. وحقيقة أطلقنا هذا الدليل عندما كنت أتمتع في المنحة في بريطانيا، وتم إطلاقها من قبل ودعمها عن طريق ورشة علمية عالمية عن طريق برنامج زوم. وأطلقنا الدليل التي كتبنا الدليل بثلاثة لغات، اللغة العربية واللغة الإنجليزية واللغة الكردية، فيها تفاصيل كاملة عن كيفية الباحثين المحليين العراقيين وأيضا طلبة الدراسات العليا في كيفية استفادة والتواصل مع هذا الأرشيف، وأيضا هم يستفادون من هذه الوثائق في مشاريعهم المستقبلية عن تاريخ، إن كانت تاريخ مدينة كركوك أو تاريخ مدن أخرى. حقيقة لا ننسى بأن هذه الوثائق المتوفرة في أرشيف بريتش بتروليوم هي ليس مختصة فقط في تاريخ مدينة كركوك، وإنما فيها وثائق كثيرة عن المدن العراقية، لا سيما المدن التي كانت مدن نفطية، منها موصل، بغداد والبصرة، وأيضا المدن الأخرى التي كانت مر فيها مشاريع ومنشآت النفط، منها الخطوط الأنابيب والمصافي النفطية. بالإضافة إلى أن الشركة كان لها أعمال خارج الحدود العراقية، وهي في الخليج العربي وأيضا في سوريا ولبنان وأردن وحتى في حيفا وحتى في مصر وليبيا، إذا تحتوي على وثائق هذه البلدان أيضا. فكان من الإمكان من الباحثين المحليين المختصين في تاريخ هذه البلدان وتاريخ المدن العراقية الاستفادة من الوثائق الموجودة في هذا الأرشيف واستخدامها كمادة تاريخية ومصدرا رصينا لبحوثهم المستقبلية في حدود التخصص التاريخي. يعني هذا البرنامج مستمر ومفتوح أمام مختصين للمشاركة؟ نعم، الآن مفتوح البرنامج لسنة 2023، وهو آخر ديدلاين، الموعد النهائي لتقديم هذا البرنامج في 15 شباط 2023. ممكن يقدم بكل باحث أو مختص في التاريخ بكل تخصصاتها وفي جميع جامعات العراق ومن ضمنها جامعات إقليم كردستان في تقديم إلى هذه المنحة، لكن ليس مختصا فقط في هذه البرنامج، مختصا في مسألة البحث في أرشيف البريتش بتروليوم. هذا كان اختصاصي أنا ومعرفتي بأهمية هذا الأرشيف، فاختاريته في مشروعي العمل على بريتش بتروليوم. وإنما هناك متاحف، وهناك الأرشيف الوطني البريطاني، وأيضا هناك المكتبات والجامعات ومؤسسات أخرى وتخصصات تاريخية أخرى ممكن للباحثين المحليين وممكن لطلبة الدراسات، حتى طلبة الدراسات العليا الماجستير والدكتوراه مشمولين في تقديم على هذه المنحة. وأساس فكرة دعم هذا المشروع في منحة أستاذ الزائر وهو بأن هم يدعمون الباحثين المحليين العراقيين الذين يكتبون في تاريخ العراق بتخصصاتها المتعددة، لا يتوفر لديهم المادة التاريخية، وإنما المادة التاريخية في مشاريعهم البحثية المستقبلية هي موجودة يا إما في الجامعات والمكاتب والمتاحف البريطانية أو في جامعات والمكاتب والأرشيفات الدول الأخرى في أوروبا، فيستطيع أن يتواصل معهم وأن يحصل على هوست أو الهوست الأكاديمي، أي المستضيف الأكاديمي أحد الأساتذة في الجامعة التي يذهب إليها، ويستطيع أن يقدم مشروعها. بعد التقييم يستطيع أن يحصل على منحة والتمتع بالمنحة كاملة والعمل على بحثه ومشروعه الخاص. طيب، يعني خلال زيارتكم إلى جامعة كلية لندن كانت من أجل جمع أرشيف شركة النفط العراقية التي عملت في كركوك، هل بإمكانك أن تعرف لنا
باختصار هذا الأرشيف؟ ماذا يحتوي هذا الأرشيف؟ نعم، حقيقة كما أشرنا بأن هذا الأرشيف باسم أرشيف بريتش بتروليوم أركايف، أرشيف النفط البريطاني، ولكن لديها 4 أقسام. أنا أقصد كركوك يعني. نعم، القسم اللي يخص فيها ويحتوي على وثائق كركوك هي أرشيف النفط العراقية، اي بي سي إيراك بتروليوم كومباني أركايف، وهي قسم خاص داخل هذا الأرشيف. لماذا هذا قسم مختص بتاريخ كركوك؟ لأن أساسا هو وثائقها للشركة المختصة، وهذا الشركة حقيقة هو قام بوضع الأسس الصناعة النفطية في العراق، ولا سيما بدأها في كركوك عندما تم اكتشاف النفط في 14 تشرين الأول 1927 من قبل شركة النفط التركية، وهي شركة كارتر أجنبي، كان يحتوي على مساهمة ومصالح نفطية لمصالح النفطية للشركات البريطانية، والمصالح النفطية للشركات الأمريكية، والمصالح النفطية لشركات فرنسية، وبعض المصالح النفطية لشركات هولندية، مجتمعة في شركة النفط التركية. بعد اكتشاف النفط وتحويل الاسم إلى شركة النفط العراقية في سنة 1929، هذا الشركة عملت في حقول كركوك، ومن ثم بدأت في عمل في حقول الأخرى في العراق، لا سيما في موصل وبغداد والبصرة إلى سنة 1972. فكل ما عمل من توثيق وأرشفت مراسلاته وتقاريره الجيولوجية، وأيضا المراسلات الخاصة لهذه الشركة كلها موثقة. وهذه الفكرة الأرشيفية الأرشفة ولدت عند شركة نفط العراق منذ سنة 1928، وهذه موثقة في الأرشيف بأنه بدأوا في توثيق كل أعمالهم في الحقول النفطية في كركوك. فهذه الوثائق المتوفرة لدى قسم أرشيف النفط العراقي هي ليس مختصة بأرشيف وثائق الصناعة النفطية. يعني صحيح بأن أكثر الوثائق الموجودة فيها هي تخص الصناعة النفطية، ولكن بالإضافة إلى الوثائق عن الصناعة النفطية هناك وثائق عن الحياة العامة في مدينة كركوك. هذا السؤال المهم: كيف استطاع شركة نفط العراق من توثيق وأرشفت وثائق عن مدينة كركوك؟ هذه عندما كان هذه الشركة بدأت في بناء المؤسسة الصناعية في مدينة كركوك وفي حقول كركوك بابا غرغر، فبدأت في استقطاب أو توفير فرص العمل لأهالي مدينة كركوك في العمل فيها، وبدأ في تقديم خدمات لأهالي مدينة كركوك ولحكومة المحلية في كركوك، وخدمات لعمالها ومستخدميها. فدخل إلى الحياة العامة، وكان لديها وحدة التصوير ووحدة أفلام، فوثقت جميع الحياة العامة في مدينة كركوك. لماذا وثق؟ يعني ما الاستفادة منها؟ حقيقة هو كان الشركة كان لديها رؤية مستقبلية، وهو الشركة التي حقيقة عندما أخذ الامتياز كان هناك في بنود الامتياز بأن تكون لهذا الشركة أثر إيجابي على الحياة العامة. وكان أغلب العمال والمستخدمين الذين كانوا يعملون في الشركة هم كانوا من مدينة كركوك. وأيضا بالإضافة إلى الاتفاقية كان لابد أن يقدم خدمات اجتماعية لعمالها ومستخدميها. فمن خلال هذا فقد صارت هناك علاقة مع العمال والمستخدمين. فمثلا في سنة من السنوات وصل عدد العمال في سنة 1951 و52 وصل عدد العمال المستخدمين في شركة تقريبا حدود 12,000 عامل. إذن هذه 12,000 عامل كلهم هم كانوا من مجتمع مدينة كركوك. كلهم من كركوك؟ أغلبهم كان من مجتمع كركوك. نحن لا نقصد هنا بأن هل هنا العمال والمستخدمين كانوا أصلاء من مدينة كركوك، نقول بأنهم كانوا ساكنين في مدينة كركوك. نعم، ساكنين. إذا كانوا ساكنين في مدينة كركوك فهم متفاعلين في مجتمع كركوك. فلهذا كان من الشركة أن تحاول أن تخلق العلاقة فيما بينها مع عمالها ومستخدميها.
لا سيما بعد التحول الذي حدثت بعد الحرب العالمية الثانية، عندما تحولت الفكر الأيديولوجي في العالم كلها وظهرت الكتلة الاشتراكية أو التي كانت مدعومة من الاتحاد السوفيتي، التي كان يدعم النقابات العمالية، فبدأت هناك مظاهرات عمالية ولا سيما في شركات النفط في المطالبة بحقوقها وخدماتها الاجتماعية. فكانت هذه إحدى الإضرابات التي حصلت في مدينة كركوك المعروفة بالتاريخ بإضراب قاورباغي في سنة 1946، فنتج التي شارك فيها أكثر من 5000 من العمال والسكان مدينة كركوك. هناك وثيقة عن هذه نعم، الضربات؟ هناك وثائق، وأيضا حتى كانت هناك ضحية في الإضراب، تقريبا حدود 12 شخص كانت هناك ضحايا قد قتلوا في الإضراب التي حصلت في حديقة قاورباغي الآن، وهو موجودة هذه الحديقة في ساحة محلة ساحة طيران. فبعد هذا الإضراب الشركة قامت بإعطاء الحقوق والخدمات الاجتماعية لعمالها ومستخدميها، منها زيادة رواتبهم والفكرة في تهيئة وتأمين لهم المساكن، تهيئة لهم المدارس، المستوصفات والمستشفيات، وأيضا خدمات دورات وتأهيلهم من عامل غير ماهر إلى عامل ماهر من خلال الدورات التي قد قدمت إلى العمال. وأيضا كان هناك استقطاب بعض من العمال والمستخدمين أو أبنائهم وإرسالهم إلى الجامعات العالمية من أجل دراسة الصناعة النفطية واستفادة من عدهم وتقديم خدمات أخرى، منها الخدمات اللي كانت موجودة والآن موجودة، وهي النوادي والجمعيات الثقافية الموجودة كانت موجودة، التي كان يهتموا في جميع جوانب الحياة العامة، منها الرياضة، بناء مجموعة من الملاعب الرياضية، الزراعة والحدائق، وأيضا هناك مجموعة تشجيعهم في مسألة تشجير المدينة وبناء الحدائق في منازلهم وحدائق في المدينة. فكل هذه الخدمات التي قدمها لعمالها ومستخدميها كان الشركة يحتاج من توثيقها. فكيف كان يحتاج توثيقها؟ كان يوثقها من خلال إما تقارير صحفية كانت تنشر في وسائل إعلامية خاصة بالشركة. كان هناك صدرت في سنة 1951 مجلة باسم مجلة أهل النفط، والتي استمرت إلى سنة 1958 تقريبا، صدرت بحدود 72 عددا شهريا. كان هذه المجلة كان ينشر كل نشاطات الشركة وكل ما يقدمها من الخدمات الاجتماعية لعمال ومستخدمين، وأيضا الخدمات العامة للحكومة المحلية في مدينة كركوك. فتوثيقها ونشرها في هذا هي أساسا هذه هي عملية التوثيق وعملية الأرشفة. لهذا كان يحتاجها. بالإضافة إليها كان عندها لديه وحدة التصوير، فيقوم المصورون في تجول في أسواق المدينة والتصوير. فكانت من هذه الوثائق التي حصلنا عليها كانت هناك وثائق لتصوير كل منابر المساجد الموجودة في المدينة، تصوير كل الجسور القديمة التي كانت في عهد العثماني، هذه الجسور مبنية، والجسور الحديثة. كانت هناك حتى دخلت في واقع المجتمع الإنسان الكركوكي، وكانت هناك صورة لبائع بقال في إحدى أسواق، إما كانت في سوق قوريا القديمة أو سوق بريادي القديمة، وأيضا دخل في واقع الحياة في تصوير بعض الناس يلعبون لعبة الدامنة الشهيرة في دامة الشهيرة موجودة في مدينة كركوك. هناك كثير من الصور الذي ينقل لنا واقع حياة الكركوك في قرن العشرين من خلال عدسة وحدة التصوير لشركة نفط العراق. طبعا غير منشورة لحد الآن، بعضها منشورة في هذه المجلات وبعضها غير منشورة، ولا سيما التي كانت تخص الصور عن مؤسسات ومنشآت الأصناع النفطية، لأن هذا كانت ذات الطبيعة التجارية وطبيعة صناعية في حقوق تجارية، فكان لا تنشر. ولكن هذه الوثائق وجدناها نحن هناك. بالإضافة إلى هذه الوثائق، أهمية هذه الوثائق تكمن بأنها هي كنز وموروث بالنسبة لمدينة كركوك. هذه الوثائق الموجودة في أرشيف، فتقدر الوثائق الموجودة في هذا الأرشيف بحدود مئات الآلاف من الوثائق، ووثائق متنوعة، منها وثائق
بيبر ماتيريال، الوثائق ورقية مكتوبة إما على تقارير أو على صحف أو على أوراق، وهناك وثائق صورية فوتو ماتيريال، وثائق صورية كما أشرنا إليها الصور. أيضا هناك وثائق خرائط. كانت الشركة عندما تقوم بأعمال تطوير منشآتها النفطية في داخل الحقول النفطية في كركوك والحقول الأخرى اللي هي حقول باي حسن وحقل جنبور، فكانت ترسم لها خرائط هندسية وجيولوجية من أجل تطوير منشآتها النفطية. بالإضافة إلى هذا، لأن هذه الحدود الجغرافية والأراضي العمل في الشركة كانت داخلة في حدود بعض البلديات الأقضية والنواحي، وحتى في بلدية كركوك. يعني لا ننسى أن موقع الشركة هي داخل بلدية كركوك، فقامت في تصميم خرائط لمدينة كركوك. أيضا هناك خرائط قديمة في سنة الثلاثينات وأربعينات وخمسينات وستينات لمدينة كركوك. هذه الخرائط تعتبر من الخرائط النادرة في تلك الفترة، بالإضافة إلى أن هذا الخرائط فيها كثير من العبارات المهمة بالنسبة لواقع سكان ومكونات مدينة كركوك. بالإضافة إلى هذا النوع الثالث من الوثائق، هناك وثائق تسمى ديجيتال أو وثائق ميديا، وثائق منها ديجيتال ميديا، وثائق مايكرو فيلم، تصوير أفلام قصيرة. قاموا على سبيل المثال قاموا ببناء الخط الأنابيب بانياس طرابلس في سنة 52، وتوثيق هذه الحدث في افتتاحها عندما حضر ملك فيصل الثاني والوصي العراق في تلك الفترة عبد الإله، وأيضا مدراء الشركات العامة البريطانية التي جاءوا إلى كركوك ونزلوا بطائراتهم في مطار كركوك في تلك الفترة، فوثقت هذه الحدث كيف تم افتتاح مشروع خط بانياس طرابلس. هناك وثائق منشورة أيضا عن السفرات أو احتفالات، عرض أزياء. نعم. طبعا كان في لشركة خدمة يقدمها لأهالي القرى التي كانت تمر فيها منشآتها النفطية، منها إذا كانت هناك بئر نفطي موجود في هذا القرية، أو كانت هناك خطوط أنابيب ماشية في هذه القرية أو هذه المنطقة. فكانت هناك سينما متجولة، يتجول هذا السينما ويعرض أفلام متنوعة لأهل القرية. فهذه الأفلام كلها كانت من صنع وإعداد وتأهيل شركة نفط، بالإضافة إلى أفلام وثقت واقع حياة مدينة كركوك. كانت الشركة حقيقة، نحن لا نغبن هذا المفهوم أو الفكر بأن هذه الشركة بعد الحرب العالمية الثانية تعتبر لدى توجهات السياسية في العراق بأنها شركات احتكارية. شركات هناك جانب سلبي أيضا نتحدث يعني سوف نتحدث عنه. هذه عنه. الشركات كانت تعتبر بأنها شركات احتكارية تعمل فقط من أجل ربحها التجاري، بأنها شركات رأسمالية، فكانت تريد تعكس هذا الواقع بواقع آخر، فكانت تقوم بصنع أفلام عن كيف تطورت الواقع الحياة في المدن النفطية، منها كركوك، منها بيجي، ولكن على يعني أرض الواقع تطورت كركوك. يعني بالفعل كانت هناك، أصبحت مدنية. نعم أكثر طبعا. إذا ندخل في هذه المحور، محور ما هي الأثر الإيجابي للصناعة النفطية التي قامت بها شركة نفط العراق، كيف خدمت يعني أهالي كركوك عدد الموظفين يعني؟ فهناك كثير من الأمور نستطيع أن نشير إليها بأنها كانت الفضل الكبير للشركة النفط في تلك الفترة في تقدم وتحسين واقع الحياة والبنى التحتية في مدينة كركوك في تلك الفترة. نعم، بعد الحرب العالمية الثانية حقيقة، وكما أشرنا إلى هذه الحادثة المهمة وهي إضراب قاورباخي، قامت الشركة بتقديم خدمات لعمالها، ومن خلال تقديم هذه الخدمات تحسين أجور العامل. عندما تحسنت أجور العامل، في التالي هذا تنعكس على واقع الحياة والنشاط السوق في داخل المدينة. هذا من جانب. من جانب آخر أيضا من تقديم خدمات اجتماعية، وحقيقة الشركة كانت تريد أن تنقل لنا واقع الاجتماعي والحياة والعمراني الموجود في لندن
أن تطبقها في مدينة كركوك. تترجم يعني إحدى مناطق لندن في كركوك. نعم، وهذا واضح ولحد الآن واضحة من المباني التي بناها الشركة ومن المساكن التي بناها من خلال مشروع HOS التي تسمى ب Home Ownership Scheme، وهي مشروع امتلاك المساكن لعمالها ومستخدميها، والتي أطلقت هذه المشروع في سنة 1950 واستمرت إلى سنة 1971 عندما بنى 2723 بيتا لعمالها ومستخدميها في داخل مدينة كركوك، ونتجت عنها استحداث 6 أحياء سكنية في مدينة كركوك، منها حي عرفة، ومنها حي الماس، ومنها جزء من حي قاورباخي ساحة طيران، وجزء من تبة ملا عبد الله، وجزء من محلة رحيماوة، وجزء من محلة 90، وجزء من طريق بغداد اللي الآن هي مكان محافظة القديمة وبقرب من عمارة خليل آغا. لو تلاحظ هذه المباني التي بناها، هذه المباني هي واقع نقل تصميم البيوت التي على شكل فيلل إلى مدينة كركوك، التي هي كانت تصاميم لندنية، وكانت تريد حقيقة من هذه المشروع شركة نفط العراق الإنجليزية كانت تريد أن تمسح كل واقع وآثار الدولة العثمانية التي حكمت مدينة كركوك، حكمت العراق وكردستان زهاء 400 سنة. فلو تلاحظ الأحياء القديمة التي هي في أطراف قلعة كركوك هي أحياء بنيت في القرن ال16 وال17 وال18 وال19، الفترة التي كنا تحت السيطرة العثمانية في تلك الفترة. فتلاحظ البيوت هي أزقتها ضيقة، بيوتها قليلة، مساحتها صغيرة جدا، وأيضا لو تلاحظ لا يوجد فيها حدائق ولا يوجد فيها مساحة تهوئة، وإنما بيوت ضيقة وقصيرة، والسمك حتى السمك الجدران هي كبيرة، وحتى المواد المستخدمة في البناء هي مغايرة لما استخدمه أو جاء بها تصاميم الفيلل التي جاءت بها من خلال هذه البيوت، وهي تعتبر تصاميم فيلل. منها استخدام الطابوق لأول مرة في مدينة كركوك، وهذه الطابوق كانت تصنع في معامل خاصة في شركة، وكانت تطبع على كل طابوق باسم IPC، مختصر كلمة شركة نفط العراق. فهذه كلها كانت من خلال الخدمات التي قدمها إلى عمالها ومستخدميها عن طريق الأقساط المريحة، كانت تستمر في حدود 20 سنة، وبعد أن ينتهي الأقساط يحول مدير الشركة عن طريق دائرة الطابو في كركوك وعن طريق مسؤول الأراضي في الشركة بتنازل البيت إلى باسم صاحب المقدم. بالإضافة إلى هذا كانت هناك هل حاولت أن تخدم مدينة كركوك أو الدوائر الحكومية في وقته؟ نعم كانت هناك خدمات تقدم إلى المستشفيات، منها مستشفى الجمهوري في تلك الفترة وبنى لها جناح خاص في داخل المستشفى. كانت هناك خدمات تقدم إلى الحكومة المحلية، منها إلى سنة 1956 كانت تجهيز الكهرباء لمدينة كركوك، بلدية كركوك، وتجهيز الماء لبلدية كركوك كانت من قبل شركة نفط العراق. وحتى بعد 56 عندما أطلق في سنة 1952 مجلس الإعمار العراقي الذي كانت بدعم وتمويل من البنك الإنماء الشرق الأوسط، هذا البنك حقيقة كانت الأموال التي تصرف على هذا المجلس في إعمار العراق بصورة عامة، وكانت في داخلها مدينة كركوك، كانت 70% التخصيصات المالية هي كانت من عائدات نفط كركوك في تلك الفترة، وتم توزيعها على جميع المحافظات العراقية. فمن خلال حتى مجلس الإعمار هي كانت كما قلنا هي عائداتها من النفط حقول كركوك. فبنيت الجسور، وبنيت المدارس، وبنيت مستوصفات، وبنيت مستشفيات، وبنيت معامل، وبنيت وتحسين الطرق والمواصلات، وخدمات صحية، تقديم خدمات صحية، تقديم خدمات في التعليم. أيضا هناك قبل مجلس الإعمار الشركة كانت تدفع أموال نقدية
إلى دائرة المعارف المديرية التربية في مدينة كركوك، وبنت مجموعة من المدارس إلى لها. يعني هي تعاونها مادي أم معنوي؟ يعني تدفع أموال؟ كانت في بعض الأحيان تدفع أموال من أجل إنجاز مشروع قد تعطلت في إنجازها، وبعض الأحيان تعطي، هو يبني ببناء كامل ويعطيه. مثلا عندنا مستشفى الأطفال القديمة التي موجودة الآن هو من بناء شركة نفط، وكثير ملعب وكل ما بناها حقيقة في خارج المؤسسة الصناعية في بابا غوغو، منها الملاعب، ملعب شركة وغيرها، كلها بقت هذه إلى من؟ إلى بلدية كركوك، بالإضافة إلى مجموعة من النوادي، منها نادي عمال ونادي موظفين وغيرها، كانت كلها بناءها من قبل شركة نفط في تلك الوقت. بعد 1972 لم تبقى هذه الدعم حقيقة كباحث في هذه الشأن نلاحظ، وبعد المقابلات الشخصية مع المستخدمين والعمال القدماء في شركة النفط، خاصة من أهالي كركوك الذين عاصروا فترة الإنجليز وعاصروا الاستثمار الوطني. طبعا احنا لا ننسى بأن فترة اكتشاف النفط في كركوك وفي العراق في سنة 1927 إلى تأميمها في سنة 1972 تسمى بفترة الاستثمار الأجنبي. أما بعد التأميم النفط 72 تسمى بفترة الاستثمار الوطني. إذا نريد أن نقارن في هذا، وكما أشرت أنا في بحثي في هذه المجال ومقابلاتي الشخصية مع من عاصروا في تلك الفترة، التأكيد كلها تشير المؤشرات إلى أن في تلك الفترة كانت أفضل من الخدمات التي قدمت، من بينها مثلا حياة المواطنين أفضل من بينها الرواتب في تلك الفترة كانت مجزية أكثر من الرواتب الموجودة لعمال ومستخدمي شركة نفط. لا ننسى أن في تلك الفترة قيمة الدينار كانت أفضل من قيمة الدينار اللي الآن موجودة. هذا من نقطة من خدمات السكن وخدمات التعليم والدورات التي قدمها وخدمات الصحية وخدمات التعليم اللي قدمت الآن شركة لا تقدم أي شيء. من الخدمات التي قدمها الشركة في تلك الفترة للحكومة المحلية ولبلدية كركوك في تلك الفترة، نحن الآن لا نلاحظ بأن وجود لشركة نفط في دورها في دعم المؤسسات والوحدات الإدارية الأخرى في مدينة كركوك. بعد استفسار من جميع الدوائر، وأنا الآن في مؤسسة تعليمية وهي جامعة كركوك في تواصل معنا، لم نلاحظ في مد يد شركة نفط في تقديم أي خدمة من خدمات لجامعة كركوك مثلا، أو لبلدية كركوك، أو لمديرية تربية كركوك، لا نراها في أي مكان في حتى لعمالها ومستخدميها. بعد سنة 1972 عندما قامت التأميم لم تبني بيتا استملاك بيتا لعمالها ومستخدميها لحد هذه اللحظة. بنت 2000 دارا وسميت المنطقة ب2000 دار، وهي قريبة من عرفة. 2000 دار لحد هذه اللحظة، والتي بنيت في سنة 1977 والملكية باسم الشركة، والعامل يستغل هذه البيت لحين فترة بقائه في الشركة في خدمة الشركة، كما كانت والدي وغيره من الذين خدموا في شركة ولم يحصلوا في فترة الاستثمار الوطني في أي من هذه الخدمات. لم نلاحظ خدمات تقدم في مجال التعليم، في مجال المستشفى. طبعا ليس فقط في هذا، حتى في مجال التعليم كيف يعني لا، خلينا نذهب إلى موضوع آخر، وهي في صميم مسألة عمل وتخصص شركة نفط. طيب. في بعد التأميم إلى أي مدى والإمكانية استطاعت الشركات النفط العاملة ووزارة النفط في العراق الآن، ومنها شركات النفط العاملة، منها شركة نفط الشمال وشركة نفط الوسط وشركة نفط الجنوب، شركات إنتاجية طبعا. شركات نعم التي تدير الصناعة النفطية، إن كانت في حقول كركوك أو في حقول موصل أو حقول الوسط في بغداد أو حقول الجنوبية. كم استطاعت من تطوير البنى التحتية للصناعة النفطية؟ أنا أعطيك مثال عن هذا الشيء. بعد تأميم النفط يعني لحد 1/6/1972 عندما تم
إطلاق قانون 69 لتأميم شركات النفطية الأجنبية في العراق، ترك لنا شركة نفط العراق الإنجليزية جنسية الأصل في معمل تركيز في داخل الحقول النفطية في كركوك 12 وحدة إنتاجية، وكانت العدد الوحدة 12 كانت بخطين A و B. لكن أنا أستفسر كم استطاعت الشركة نفط الشمال من تطوير وزيادة الخطوط الإنتاجية في معمل تركيز؟ لا بل ليس، لم يقم بتطويرها، لم يحافظ ما ترك له الشركة الإنجليزية من هذا، يعني لم تتمكن من زيادتها ولم تحافظ على ما موجود. حسب علمي الآن هناك خطين فقط عامل من 12 الخطوط أو 13 الخط التي تركها شركة نفط العراق الإنجليزية، تعطلت الخطوط والباقي كلها متعطلة. هناك خطوط أنابيب ومضخات نفط معطلة متوقفة عن العمل، ليس وبعد 2003 أيضا مستمرة. حقيقة نحن لا ننسى الصناعة النفطية في عموم العراق وكركوك أيضا، حتى في فترة الاستثمار الأجنبي وفي فترة الاستثمار الوطني، هي ليس الصناعة النفطية بمفهومها العلمي الكامل، هي صناعة استخراجية تكريرية تسويقية، لم تدخل كباقي البلدان الأخرى، تدخل في صناعات أخرى في مجالات أخرى منها الصناعات البتروكيماوية. فبقت هذه العقلية في إدارة المؤسسة النفطية منذ تلك الفترة. طبعا في فترة الإنجليز كان لديهم مبررات، هم أساسا شركات احتكارية، شركات أجنبية فيها مصالح دول رأسمالية كانت تريد فقط استخراج النفط وتكريرها وتحويل النفط إلى نفط حلو وإرسالها إلى الخطوط الأنابيب وتسويقها في الأسواق العالمية، من أجل أن تدخل، هم يقومون في شرائها من أجل أن تصبح مادة أولية في صناعات الأخرى المقدمة. لكن السؤال إن كانت هذه عقلية الشركات الاحتكارية والشركات الأجنبية في تلك الفترة، شركات مصالح استثمارية قدمت أفضل الفكر، زين العقلية الإدارية للمؤسسة النفطية في بعد الحكم الوطني وينها في هذا المجال؟ لماذا تسير نفس المسار التي سارت عليه الشركات الاحتكارية في تلك الفترة، وأن تستمر أن تكون الصناعة النفطية في العراق بصورة عامة هي صناعة استخراجية تكريرية تسويقية وليس الصناعة النفطية بمفهومها العام؟ نعم. تحدثنا عن الإيجابيات شركة النفط البريطانية، لو نتحدث عن الدور السلبي لهذه الشركة في المنطقة وخصوصا كركوك المتنازع عليها. نعم، نحن تحدثنا عن الجانب الإيجابي لهذه الشركة. بالتأكيد هناك أثر سلبي لهذه الشركة على واقع مدينة كركوك، وبدأت أول أثر هذه الشركة وأنا وثقتها هذه بوثائق في رسالة الماجستير، عندما اكتشف البئر رقم 1، اكتشف النفط في بئر رقم 1 في ليلة 14 على 15 تشرين الأول 1927. وهذا الحدث المهم جدا، هذا الحدث أثر على واقع الحياة السكان والقرى والمزارعين الذين كانوا حول هذه. فمن اليوم الأول تم ترحيل قريتين، قرية حسن آغا وقصديار، بسبب انفجار النفط في تلك الفترة. واستمرت الأثر السلبي على واقع القطاع الزراعي وعلى القرى المحاذية للمنشآت النفطية في حقول كركوك بأثرها السلبي عليها لحين ولحد هذه اللحظة. منها طبعا في سنة 1963، طبعا في 63 بدأت حملة من قبل الحكومة العراقية في تلك الفترة، وهي حكومة عبد السلام عارف، صح، بحجة المنشآت قرب هذه القرى من المنشآت النفطية، فتم الترحيل وهدم 42 قرية في حوالي أو محيط الحقول النفطية في بابا غورغو والحقول النفطية في باي حسن. أكثرها قرى كردية طبعا، وأغلبها قرى كردية. نعم. فهذه كانت الأثر الآخر هي أثر على
الأراضي الزراعية، احنا لا ننسى بأن هذه الآبار عندما حفرت واستخرجت النفط فكانت بحاجة إلى بناء منشآت نفطية على الأراضي. ولا ننسى بأن واقع مدينة كركوك في تلك الفترة كانت اقتصادها اقتصادا زراعيا ومعتمدا على الزراعة، فكانت بنيت كل هذه المنشآت والخطوط الأنابيب على أراضي زراعية، فتم تهجير هؤلاء الفلاحين، فأثرت سلبا على واقع الحياة الزراعية في مدينة كركوك. وهذه بصورة عامة هناك في كل المقاطعات الزراعية التي انتشرت فيها الآبار والحقول النفطية في مدينة كركوك. لا ننسى نحن بأن الامتياز التي حصلت عليها شركة نفط العراق في سنة 1925 كانت بحدود 24 ميلا ألف ميلا في كل عموم العراق، لحتى إصدار قانون رقم 80 لسنة 1961 من قبل عبد الكريم قاسم الذي حجب مناطق امتياز هذه الشركة، وبقت فقط 5% التي كانت مستثمرة من قبل هذه الشركة كانت كلها في مناطق وأراضي في حقول كركوك. إذن الأثر على الأراضي الزراعية كانت أثرا أكبر وأوسع على الأراضي الزراعية في مدينة كركوك بما فيها على مناطق الأخرى. يعني هذا النقطة. نعم. النقطة التي نقولها بأنها أثرا غير مباشرا، لكن هناك أثر مباشر هو دور الشركة في تغيير الديموغرافي لمدينة كركوك. يعني كيف تمكن من تغيير الديموغرافيا؟ بنقل موظفين من مدن أخرى؟ حقيقة كانت بمراحل، ونستطيع أن نميز هذه الأثر بمرحلتين. المرحلة التي نستطيع أن نقول بها الأثر تغيير الديموغرافي بطريقة غير مباشرة، وهناك طريقة مباشرة. الطريقة الغير مباشرة، هذه المؤسسة الصناعية كانت من يوم تأسيسها كانت بحاجة إلى عمال، ولا بد أن يكون هؤلاء العمال من العمال الماهرين في الصناعة النفطية. إذن هل كان لمجتمع الحرفية والصناعية في مدينة كركوك لعمالها كان لديهم الخبرة في الصناعة النفطية؟ السؤال بالتأكيد كلا. إذن قام بجلب عمال من مناطق ودول أخرى الذين كانوا لديهم الخلفية في الصناعة النفطية. فيقال بأن عدد العمال في سنة 1927 عندما اكتشف النفط في حقل بابا غرغور كان عدد عمال الشركة 2500 عامل. من بين هذا 2500 عامل كان هناك 2450 عاملا غير عراقيا، أغلبهم جاء بها من إيران. نعم. لماذا؟ لأن بدأت الصناعة النفطية في إيران قبل العراق، وتم اكتشاف النفط من قبل الشركات البريطانية في سنة الاستفادة من خبراتهم. نعم. فكان هؤلاء العمال لديهم خبرة أكثر من 10 سنوات في الصناعة النفطية، فكان الشركة بحاجة إلى هؤلاء العمال الماهرين. بالإضافة كان هناك عمال ومهندسين وفنيين من أمريكا ومن فرنسا ومن هولندا وأيضا من الاتحاد السوفيتي، لأن نحن لا ننسى بأن الصناعة النفطية واكتشاف النفط بدأت في أمريكا وفي الاتحاد السوفيتي في تلك الفترة. إذن هذه التوجه بحاجة إلى عمال ماهرين في الصناعة النفطية قد جلبها الشركة من دول أخرى. بالإضافة إلى هذا نحن عندنا في داخل حدود الدولة عندنا بأن بناء المؤسسة الصناعية سوف تخلق لنا فرصة عمل. هذه فرصة عمل تكون سببا في جذب السكان إلى هذه المدينة. فمن خلال توفر الفرص العمل إن كانت في داخل المؤسسة الصناعية في الشركة أو في خارجها بصورة غير مباشرة، منها الحرف ومنها الأسواق التي كانت بحاجة إلى تجهيز مستلزمات وحاجيات الشركة، منها الأسواق ومنها الحرف الأخرى الصناعية الأخرى، منها الحدادة والكهرباء وغيرها من الحرف الأخرى. فهذا خلق فرصة عمل كثيرة، فقام هناك هجرة من القرى إلى داخل المدينة من أجل الحصول على هذه الفرصة عمل. فهذا نقطة الثانية التي جلب السكان من خارج الحدود مدينة كركوك من المدن الأخرى. يعني هناك ناحيتين سلبيتين، أول يعني تهجير القرى
نعم. ثانيا تغيير ديموغرافي. ولكن تغيير الديموغرافي كما قلنا هي باتجاهين. الاتجاه الأول سميناها بأنها تغييرا غير مباشر كما قلنا في خلق فرص عمل وجاءت. فمثلا لو نلاحظ نرجع إلى إحصائيات مدينة كركوك في سنة، عندنا إحصائيات سنة 1947 والإحصائية المستندة والمؤكدة عليها بصحتها في سنة 1957. نلاحظ هناك فارق في زيادة عدد السكان خلال 10 سنوات بحدود التي تجاوزت النسبة المعقولة هي 3 إلى 5%. هناك تقريبا حدود 36 من السكان هم من غير مواليد مدينة كركوك. يعني الزيادة من سكان كركوك. من غير مواليد كركوك. لو ترجع إلى إحصاء سنة 57 من هذه الزيادة تلاحظ بأن هناك 36 نسمة من غير ولادة كركوك. هؤلاء من أين جاءوا؟ هؤلاء جاءوا من المحافظات الجنوبية والوسطى وحتى المحافظات الشمالية. طبعا بقوا في كركوك. جاءوا من أجل توفير هذا الفرصة العمل الذي تحدثنا عنها. يبحث عن عمل، صح، وضع متردي، ووضع معاشي سيء، الزراعة سيئة، ليس هناك دعم من قبل الحكومة في تشجيع الزراعة، فيتحول المزارع الفلاح إلى شنو؟ إلى عامل، ويبدأ بهجرة داخلية من الزراعة إلى الصناعة، ويصبح عاملا في شركة أو يصبح عاملا أو يصبح عاملا في إحدى المحلات البقالة أو مطاعم التي تم توفيرها في داخل المدينة. هذه بصورة غير مباشرة. الصورة المباشرة حقيقة، الاتجاه المباشر، هي حقيقة لحد سنة الستينات أو بعد 14 تموز 1958 هذا الحدث الكبير الذي غير النظام السياسي في العراق من النظام الملكي إلى النظام الجمهوري. كانت إلى هذا الحد كانت الشركة أكثر صلاحية وسلطة على الأمور إدارة في الشركة. لكن بعد تعاقب مجموعة من الحكومات الأخرى بعد 14 تموز، منها حكومة عبد الكريم قاسم وحكومة عبد السلام عارف وحكومة الأخ الآخر عبد الرحمن عارف وحكومة البعثين، فبدأوا يتدخلون في أمور الشركة والصناعة النفطية. فمن خلال هذا بدأوا في نقل موظفين ومهندسين من الشركات النفط في بصرة وموصل إلى داخل الشركة، وهذا واضح. أرجع إلى عن قصد كان إحدى الوثائق المهمة، وهي مجلة كانت تصدر في تلك الفترة باسم العاملون في النفط في سنة 1960 إلى 1969. فيها صفحة في نهاية المجلة نقل الموظفين والعاملين من الشركات النفط البصرة والموصل، ويذكر أسمائهم إلى الحقول النفطية في كركوك. فهذا كانت بدعم من الحكومات تلك الفترة، بالإضافة إلى كما قلنا أشرنا إلى المحاولة الحكومة في هدم القرى وتهجير القرى، وأيضا بعد اندلاع هناك قرى يعني هدموها يعني. نعم كما أشرنا إلى هناك 42 قرية بحدود حقول النفط في كركوك وحقول النفط في باي حسن، وموثقة الآن بوثائق في رسائل وطاريح ودراسات بأن هذه القرى قد هدمت، وهناك وثائق أيضا. وحتى الحكم عندما هدمها في تلك الفترة أعطى لهم تعويض في هذه الجانب. هذا التعويض اللي أعطاه لكل دونم أرض أعطاهم 2.5 دينار في سنة 1975. بدأت مرحلة ثانية بعد يعني قبلها كانت أكثر. طبعا أنا أذكر لك وثيقة. هذه الأراضي الآن التي بنيت عليها المنشآت النفطية هي مقاطعة رقم 7 و9 قرقتشال والشوراو في دائرة طابو. لو ترجع الآن منشأة نفط بابا قرقو شركة النفط عليها. صحيح. هذه كانت مملوكة أو ملكيتها كانت تعود إلى شفيقة بنت صديق بك من الشخصيات المعروفة الملاكة في مدينة كركوك. في سنة 1928 عندما طبعا بنوا الصناعة النفطية فيها، وأعطى الحكومة العراقية في تلك الفترة في 14 آذار 1925 امتياز شركة وهذه المناطق، تم تعويض الملاكة شفيقة بن صديق بك لكل دونة ب30 دينار في سنة 1928 من قبل الشركة. 30 دينار. أما الحكومة البعثية في سنة 30 دينارا لكل دونة. نعم. في سنة 1928. أما في سنة 1976 الحكومة البعثية عندما تهجر القرى وتهدم القرى وتقوم باستملاك أراضيها،
تعوض مالك الأرض ب2.5 دينار. شوف الفارق فيما قيمة العملة في تلك الفترة في 28 وفي سنة 900، وهذه موثقة، هناك وثائق على هذه. نعم. دكتور، هل أهم وثيقة اطلعت عليها خلال يعني الأرشيف وبقائك في بريطانيا، أكيد استنسختها يعني لديك، أهم وثيقة؟ والله هناك وثائق كثيرة جدا. نعم. أنا لا أخفيك سرا حقيقة، وكما أطلقتها في كثير من الندوات والورش العمل التي قمت بها، إن كانت في بريطانيا والآن منشورة هذه كلها في صفحات جامعة UCL وجامعة أوريك التي عملت بها، وحتى في جامعة كركوك وجامعات الأخرى، بأني قمت بمسح تقريبا حدود 7000 وثيقة في هذه الأرشيف. هذه الوثائق متنوعة، والآن أنا صنفتها بعضها في هذه البحث المنشور الآن في مجلد إكليل للدراسات الإنسانية لجمعية المخطوطات العراقية، وهي مجلة محكمة. وأيضا لدينا في داخل المشروع أن نقوم بهذه الوثائق تصنيفها وإطلاق كتاب بيبلوغرافيا في تعريف هذه الوثائق وأهمية هذه الوثائق. هذه الوثائق، أهمية هذه الوثائق أو من الوثائق المهمة الموجودة في حوزتنا في تلك الفترة، هناك وثائق تتحدث عن الخدمات الاجتماعية التي قدمت لهذه المدينة. هناك وثائق تؤكد بدور الشركة في مسألة في كيفية التغيير الديموغرافي في مدينة كركوك، ولكن بطريقة غير مباشرة، التوجه الغير مباشر اللي تحدثنا عنها. بالإضافة إلى أن هناك وثائق مهمة جدا أو خرائط مهمة جدا، لأول مرة هذه الخرائط تبين لنا واقع مدينة كركوك مهمة جدا، فيها صور جديدة وفيها معلومات جديدة. قد تكون هذه المعلومات سوف نوثقها في دراساتنا المستقبلية، وأيضا نوثقها في مشاريع رسائل الماجستير والدكتوراه الذي نحن بصدد أن يستفاد من عدة طلاب دراسات عليا في هذه الوثائق. طيب، هل هناك وثيقة تؤكد يعني كردستانية مدينة كركوك مثلا؟ والله حقيقة الشركة لم تكن توثق هذه المعلومات الدقيقة كما تريدها أنت، ولا أخفيك سرا بأن الأرشيف حقيقة قد حجبت عنا مجموعة الوثائق التي هي وثائق سياسية. نعم، نحن عندما عملنا في الأرشيف قبل البدء في العمل، نحن وقعنا على وثيقة تحت بند قانون 32 للطبع النشر البريطانية، والتي تقريبا حدود 21 بندا فيها، بأن أشاروا إلى أن الوثائق التي تشير إلى مواضيع سياسية ومواضيع تجارية القصد منها لأنه هو شركة تجارية، صح. فلا يريد أسرار الشركة أن تخرج عنها وتذهب إلى شركات أخرى، فقد حجبوا عنا الوثائق السياسية والوثائق التجارية. لكن أشير إليك في هذه الجانب بطريقة غير مباشرة نستطيع أن نستنتج ونستخلص مجموعة من هذه المفاهيم. مثلا الخرائط التي أنا استحوذت على خريطة وهم قاموا برسمها لمناطق أو مثلا للحقول النفطية الجيولوجية الموجودة في العراق، فتلاحظ مثلا في منطقة جنوب كركوك إلى مناطق كردستان هي مكتوبة عليها كردستان، ومشار فيها كركوك من ضمن كردستان. كركوك هي من ضمن كردستان. نعم، هذه تدل بأن هذه كان. أيضا هناك عندنا مجموعة من المسائل السياسية التي كانت أو الاتفاقيات والمعاهدات فيما بعد الحرب العالمية الثانية، منها اتفاقية لونغ برينجا واتفاقية سان ريمو سنة 1920 التي فرض الانتداب على المناطق، ومعاهدة سيفر التي وثقت فيها لأول مرة أحقية القضية الكردية دوليا في بند 62 63 64. وعندنا مؤتمر لوزان أيضا الذي نقض بنود معاهدة سيفر. وعندنا مشكلة ولاية مصر وهي مشكلة جنوب كردستان وإلحاقها بمدينة كردستان. قد قاموا بجمع جميع الصحف والمجلات التي تحدثت، وكان لديهم دور بازرس في هذه المعاهدات والمؤتمرات. فهناك شخصيات إدارية
في مجالس إدارة شركة النفط العراقية الآي بي سي في تلك الفترة قد اشتركت في معاهدة سيفر، واشتركت في معاهدة لوزان، واشتركت في قضية مشكلة ولاية موصل أيضا. حتى من ضمن اللجنة التي جاءوا في مسألة حسم قضية ولاية موصل في سنة 1925 من اللجنة التي شكلها عصبة في تلك الفترة، الأعضاء الذين كانوا فيهم أغلبهم كانوا أعضاء لديهم مصالح نفطية في تلك الفترة ولديهم علاقات مع أصحاب الشركات النفطية في تلك الفترة. فهذا يؤكد لنا بأن توجه الشركة كان توجه سياسي، ولا ننسى بأن هذه الشركات كما أشرنا في البداية بأنها كانت فيها مصالح اقتصادية وسياسية لبلدان عديدة، منها بريطانيا وفرنسا والولايات المتحدة الأمريكية وأيضا هولندا. ولا ننسى هؤلاء هم بعد الحرب العالمية الأولى الذين وضعوا خارطة الشرق الأوسط، ووضعوا بعد إطلاق البيان المهم في 7 تشرين الثاني 1918 بعد الحرب العالمية، بعد انتهاء الحرب العالمية لمدة 7 أيام، بيان بريطانيا وفرنسا الذين كان هذا الموجه هذا البيان للشعوب التي كانت خاضعة للدولة العثمانية في تلك الفترة، وأعطوا لهم الأحقية، ويعني أكدوا في بيانهم بأنهم سوف ينالون حقوقهم وحق تقرير مصيرهم بعد خلاصهم من السيطرة العثمانية في تلك الفترة، ووثقوا هذا في معاهدة فرساي في سنة 1917. ولكن نعرف بأن من بين كل الشعوب التي كانت خاضعة تحت السيطرة العثمانية في تلك الفترة بقت فقط الآشوريين والكرد الذين وعدوا في هذا الوعد ولم يحصلوا على دولة في تلك الفترة. كان يعني بودي نتحدث عن أمور أخرى ولكن الوقت يداهمنا. شكرا جزيلا لك. في الختام لا يسعنا إلا أن نشكر ضيفنا في الاستوديو الدكتور عبد الرشاد عمر شواني، أستاذ التاريخ في جامعة كركوك والمختص في تاريخ النفط، وأن نشكر كادر العمل في الاستوديو وأنتم مشاهدين الكرام لحسن متابعتكم. إلى اللقاء.